السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. دونك في الفيديو هذا باش نحاول نلخص الحكايات الكل اللي شفناها في السيونس ديريكت نتاع نهار الأحد، أوكي؟ بما أن دونك الانريجسترمون ما كانش مريقل، ثم برشا بروي دونك في الصوت، دونك باش نحاول نلخص الحكايات الكل، ودونك يكونوا واضحين للناس الكل، وإذا كان ثم أي حد عنده كيستيون ولا حاجة دونك ينجم يخليها في كومنتير تو نجاوبكم إن شاء الله. باهي، أول حاجة تحدثنا على الافيشاج في بيتون. باهي، كي نتحدثوا على الافيشاج نتحدثوا على الفونكسيون اكرير في الالغوريثم، اوكي؟ دونك في الالغوريثم نحكوا على الاكرير، دونك الاكرير هي ديما نستعملها باش نعمل افيشاج. باهي، في بيتون ماناش باش نكتبوا اكرير، وقت باش تافيشي حاجة باش تستعمل فونكسيون برينت، اوكي؟ دونك فونكسيون برينت تعطيها الحكاية اللي تحب تعمل لها الافيشاج، دونك وهي تعمل لك الافيشاج. بار اكزومبل إذا كانت تحب تعمل الافيشاج نتاع بونجور، دونك باش تعمل برينت بونجور، واضح؟ يلزمك لي دي كوت على الاول وفي الاخر، بما انها شان دي كاركتير. دونك اذا كان اكزيكيتي دونك عندي نكتي بونجور، واضح؟ باهي، نجم مثلا نافيشو اونتي بار اكزومبل، وي، واضح؟ باهي، نجم مثلا فوق باش نافيشي الفالير تول ديكلاري فاريابل مثلا نحط فيها فالير، دونك بار اكزومبل ويت، ونكتي فوق باش نكتب برينت ويت، نعمل برينت اوكي؟ دونك نفس الريزلت. باهي، واللي كان بدل الكونتوني نتاع مثلا رجع بونجور، دونك وقت نعمل برينت اش مش يصير لافيشاج نتاع بونجور، واضح؟ باهي، دونك هذه فونكسيون برينت نستعملوها وقت نحب نافيشي حاجه. باهي، اذا كان نحب نافيشي اكثر من حاجه نجم نعملهم سيباراسيون بار فيرجيل، مثلا نعمل هكا فيرجيل، نكتب ويت مثلا، دونك تو باش تعمل الافيشاج تاع بونجور ويت، اذا كان اكزيكيتي دونك عندي بونجور ويت. باهي، نجم نزيد اي فالور اخرى مثلا 10.1، اوكي؟ دونك تشوف نكاية الافيشاج نتاعها. باهي، تو باش نتعدل حكاية الكومنتير. باهي، وقت نتحدث على الكومنتير نتحدث على حاجة باش نكتبها في الكود ماهيش باش تصير ليكزيكسيون، واضح؟ دونك الكود هو شنو؟ ما ديكلاراسيون تاع فاريابل، ديزانستركسيون باش تعمل معناها باش تنادي دي فونكسيون باش تستعملهم هكا ولا. باهي، لي كومنتير حتى هما باش يكونوا ثم، باش يكونوا مع الديكلاراسيون دي فاريابل ومع الاستعمال نتاع لي فونكسيون مع الجو هذاك الكل. مي وقت تصير ليكزيكسيون تاع الكود لي كومنتير ما يصير لهمش ليكزيكسيون، واضح؟ بار اكزومبل اذا كان نكيت نحب نعمل كومنتير دونك نبداه بالكاركتر هذا احنا نسموه دياس، بعد نكتب الحكايه اللي نحب عليه، مثلا باش نكتب this is a comment، اوكي؟ دونك هذا كومنتير، الكومنتير هذا ما يسلاش ليكزيكسيون، احنا نشوفوه موجود في الكود مي البي سي ما يشوفهاش هسه، واضح؟ عباره ماهوش موجود. باهي، نبدي نستعمل اللي هما علاش موجودين حكايه الكومنتير مادام ماهيش باش تصير ليكزيكسيون. الغايه نتاع لي كومنتير هي انك توضح حاجه، مثلا اذا كان نعمل فاريابل نسجل فيها 15، وني نقصد اني كي راني باش نسجل في 15، اوكي؟ باهي، الكود نتاعك كي نعطيه لحد اخر دونك ينجم ما يفهمش شنو، نجم نكتب له اني كي راهي is the age of مثلا فلان كذا كذا، اوكي؟ دونك الكيتي قلت له راهي وقت تلقى ما انا نقصد بها لاج نتاع العبد هذاك، اوكي؟ دونك الكيتي فسرت الحكايه، واضح؟ خاطرني فاهم الكود نتاعي مي نجم يكون الاخر ماهوش فاهم الكود، ما يدريش على هو شنو، اوكي؟ باهي، دونك هذا حكايه الكومنتير تصير ان لينيا، معناها وقت نكتب كومنتير في لينيا واحده. باهي، اذا كان نحب نكتب ديك كومنتير تصير بليزير لينيا نجم نستعمل كيما هكا مثلا، دونك جيست لحظه، دونك نكتب هنا الحكايه نحب عليها، مثلا نزيد حكايه اخرى، اوكي؟ نجم نزيد نهبط نزيد كومنتير اخر، ولا نجم هذوما ثلاثه فقط باش نكتبهم دونك كل واحده كيما هكا، نجم نحي الكاركتر هذا ونحي الكاركتر هذا ونحي الكاركتر هذا، دونك نعمل كيما هكا، اوكي؟ دونك جيست تحت نعمل كيما هكا، دونك 3 دبل كوت على الاول 3 دبل كوت في الاخر، دونك وهذا يولي كومنتير، واضح؟ دونك هذا كومنتير سير بليزير لينا. دونك كيف الكومنتير هذا ما تسلاش ليكزيكسيون كيف الاول بالضبط، احنا نشوفوا مي وقت تصير ليكزيكسيون تاع الكود معناها البي سي معناها باش يحسب الكومنتير هذا ماهوش موجود، اوكي؟ انا الحكايه اللي نكتبها في كومنتير عباره ماهيش موجوده، احنا نشوفوها ما هي ما يسالهاش ليكزيكسيون والبي سي يحسبها ماهيش موجود، اوكي؟ باهي، دونك هذه حكايه الكومنتير تصير ان ليني وتصير بليزير ليني. باهي، باش نتعدوا الديكلاراسيون تاع لي فاريابل، كيفاش تصير ديكلاراسيون تاع لي فاريابل؟ باهي،
نكتي عندنا دي ريجل يلزمنا نطبقوهم وقت اللي نديكلارو دي فاريابل. لي ريجل هذوما هم يخصوا لو نو تاع لي فاريابل. واضح؟ دونك كيفاش نسمي فاريابل؟ باهي اول حاجه الفاريابل يلزمها ما تبدا كاندرسكور. اندرسكور هو الكاركتر هذاي، والا لتر. لتر يا اما تكون مينسكيل ما بين الاو والزد، والا ماجسكيل كيف كيف ما بين الاو والزد. اوكي، دونك ديما اي فاريابل يا اما تبدا باندرسكور اندرسكور، والا لتر مينسكيل، والا لتر ماجسكيل. اوكي، دونك واحده من هذوما ثلاثه، اندرسكور لتر مينسكيل والا لتر ماجسكيل. اي كاركتر اخر تبدا به الاسم تاع فاريابل دونك باش نعمل كرر. فور اكزومبل اللي كان نبدا فاريابل مثلا 9 كيما هيك، نعمل ايج مثلا 9 ايج ايكال 10. دونك اللي كان اكزيكيوت اللي كاتب باش يقول لي انفاليد سنتكس، معناها السنتكس نتاعك راه غلط، قاعد تعمل في حكايه غلط. اوكي، شنو هي الحكايه الغلط اللي قاعد نعمل فيها هنا؟ الحكايه الغلط اللي قاعد نعمل فيها هنا هي اني بديت اسم الفاريابل بتسعه، دونك يلزمني نحط 9 هذيك تو تمشي مريكت. اوكي، كيف اذا كان نبدا ببوان مثلا، نبدا ببوان اكزيكيوتي ايرور. علاش ايرور؟ خاطرني بادي ببوان. هو قال لي ما تبدا كام باندرسكور والا كاركتر مينسكيل ولا بلاتر مينسكيل ولا ماجسكيل. بعد اللتر الاولى، دونك اللتر الاولى تفهمنا فيها يا مينسكيل يا ماجسكيل يا اندرسكور. اللي لتر الاخرين ما ينجم يكون كان يا اما دي نيميرو يا اما مينسكيل والا ماجسكيل والا اندرسكور. دونك زدنا حكايه اخرى معناها اللي كان الكاركتر الاول ما يكون كان اندرسكور ولا مينسكيل ولا ماجسكيل، الكاركتر الكاركتر الاخرين معناها في الاسم تاع الفاريابل ما ينجم يكون كان مينسكيل ولا ماجسكيل والا اندرسكور والا نيميرو. معناها اذا كاني نعمل كيما هيك نسمي فاريابل مثلا اتش بعد نعمل بوان ونعمل ايكالا مثلا 10 دونك كريت ايرور. علاش؟ خاطرني استعملت بوان في الاسم تاع الفاريابل اللي هي حكايه غلط. واضح؟ باهي، ثم حكايه اخرى يلزمني نعرفها حكايتي اللي ما نجمش نسمي لي فاريابل، ما نجمش نعطي اسم لفاريابل مو كلي موجوده في بيتون كيما فور مثلا. فور هذه نتاع حكايه لي بوكل تو نشوفوها ان شاء الله مره اخرى. دونك نكيتي ما نجمش نسمي فاريابل فور. علاش؟ على خاطر الفور هي مستعمله في بيتون، ما عندك الفور اي ان رينج كذا كذا. دونك الفور هي مستعمله في بيتون ديجا، معناها الكلمه هذه مستعمله. دونك ما نجمش نستعمل فاريابل اسمها فور اللي كان اكزيكيتي دونك ايرور. واضح؟ كيف كيما مثلا نستعمل ان حتى هي كيف خاطرها مستعمله دونك في بيتون، كلمه معناها موجوده هي من لونجاج بيتون، دونك ما نجمش نستعملها كاسم تاع فاريابل. واضح؟ باهي، دونك هذوما لي راجل. ثم حكايه اخرى اللي كي نديكلاري فاريابل اتش كيما هكا راهي مختلفه على الفاريابل اتش كيما هكا. اوكي، دونك الاتش هذه والاتش هذه ماهمش كيف. اذا كان تعمل فرق معناها بين كاركتير وكاركتير يكون هيك مينسكيل ويكون هني ماجسكيل، دونك سي الفاريابل هذه ما عباره فاريابل وحدها والفاريابل هذه فاريابل وحدها. اوكي، دونك معناها اذا كان بدل الكاركتير مينسكيل من مينسكيل ماجسكيل ولا عكس، دونك الفاريابل هذيك جديده باش تولي فاريابل اخر. واضح؟ باهي، هذه حكايه الديكلاراسيون تاع لي فاريابل. باهي، باش تعال نتحدث على لي تيب. باهي جيست لحظه. باهي، بالنسبه للتيب، اول تيب حطوا عليه هو التيب سترينج. التيب سترينج هو يقابل التيب شاندي كاركتير اللي نعرفوه احنا واللي تعرفوه الناس الكل. واضح؟ تيب شاندي كاركتير دونك هو التيب سترينج. مثلا نجم نعمل مثلا فاريابل نسميها نيم ايكوال ايكال معناها ايكال جيست لحظه ايكال مثال. اوكي، لكن هذه الشاندي كاركتير. التيب نتاع النيم، التيب نتاع الفاريابل نيم هي شاندي كاركتير. الفالير الموجوده في النيم هي وسام، هي شاندي كاركتير وسام. واضح؟ طيب هذوما اللي شاندي كاركتير. ديما الشاندي كاركتير تبدا دبل كوت وتكمل بدبل كوت، دونك في الوسط تكتب اللي عندك فيه. واضح؟ تم حكايه مهمه هنا كاتب اذا كان الشاندي كاركتير تبدا بدبل كوت وتكمل بدبل كوت ما عندكش الحق تستعمل الدبل كوت كيما هيك. معناها وقت انا ما عندكش حق تستعمل كيما هيك تعمل دبل كوت كيما هيك. اوكي، الدبل كوت ما يلزمهمش يكون في وسط الشاندي كاركتير. الشاندي كاركتير نجم نعملها زاده ما بين معناها مش دبل كوت دونك سنجل كوت ولا شو يسموها. واضح؟ دونك كيما هيك فوق دبل باش نعمل واحده برك. واضح؟ دونك ما بين هذوما الزوز نكتب اللي يعني فيه. اوكي، يعني كيف نجم نستعمل الدبل كوت في الوسط. واضح؟ على خاطر دونك نكيت اني بديت الشاندي كاركتير بهذه والشاندي كاركتير كملت بهذه، دونك هذا يكون معروف اللي هو دونك حكايه معناها موجوده مش شاندي كاركتير. بينما هنا اذا كان نستعمل هذوما دونك تو الشاندي كاركتير مانيش عارف وين تكمل، تبدا بهذه صحيح
اي بعد تكمل في الاولى ولا في الثانيه ولا في الثالثه، الله اعلم. علاش اختارهم كل كيف كيف، واضح. بينما هنيكاتي دونك عارفها تبدا بهذه تكمل بهذه، واضح. باهي كان مش واضحه الحكايه قولوا لي تو زين نفسرها لكم اكثر. باهي كيما تفهمنا دونك لي شان دي كاركتير يكونوا جيست نفس الخدمه، يكونوا يا اما ما بين دوبل كود كيما هكا والا ما بين كود كيما هكا. باهي دونك هذه حكايه لي شان دي كاركتير. باهي تو باش تعدل التيب ان. التيب انت هما الاعداد الموجودين في زد بالمات، واضح. دونك يرتو لونسامبل زد هذا، لونسامبل زد الاعداد اللي فيه الكل اللي هما يبدو موان سان مثلا موان دي باش يصلحته موان دي موان تروا زيرو ان دي 5. الحكايات هذوما كلهم الاعداد اللي ما فيهمش فيرجيل هذوما كلهم سموهم هوريزونتيل، واضح. هذوما كلهم يمثلوا تيب انت. اوكي ده معناها هنيك نعمل فاريابل ا نعطيها فالير دي، دونك هذه تيب نتاعها اونتي. اوكي اللي كان 25 تقعد اونتي، 256 تقعد اونتي. اوكي ديما عدد ما فيش فيرجيل راه اونتي. بالنسبه للعدد اللي فيهم فيرجيل هذوما الفلوت. اوكي مثلا نجم نعمل هكايا، نجم نعمل فاريابل جيست لحظه نجم نعمل فاريابل مثلا نسميها بري كيما هيك، نعملها ايجالا دي فيرجيل 5 مثلا. هذه التيب نتاعها فلوت، علاش؟ خاطر فيها فيرجيل. اوكي باهي نعمل زاد 2 مثلا فاصل 63 كيف كيف فلوت، 5.4 فلوت، 6.7 هذوما كلهم فلوت. كالعاده راهم نجم نستعمل كم فالور واحده جيست نكتب فيهم برا انا هاني باش نحن، واضح. دونك نجم مثلا نعمل هنا كومنتير كيف نفسر لكم نعمل كومنتير دي برجيساي فلوت 3.65 فلوت 1.01 فلوت 9.10 فلوت هذوما كلهم فلوت. تفهمين؟ الفلوت هم اللي فيهم فيرجيل. هذا هو الكومبلكس. الكومبلكس اجماع القرين كومبلكس في المات هو التيب كومبلكس، هو الكومبلكس تعرفوه في المات. اوكي دونك الجماعه اللي يعرفوا كومبلكس في المات، حتى الجماعه اللي ما يعرفوش اون برانسيب باك سيونس دونك سي باش تقروا كومبلكس خاطر ثم شكون ما قروش. دونك الكومبلكس التيب كومبلكس هو الكومبلكس اللي تعرفوه في المات. نجم مثلا نعمل فاريابل زد نعملها ايجال 5 بليس 3 جي. نيكاتي عندي فاريابل التيب نتاعها كومبلكس، زد التيب نتاعها كومبلكس، السانك هي البارتي ريال والتروا هي البارتي ايماجينير، واضح. والجي هي هذيك هي الاي تعرفها في الكومبلكس. ما احنا ديما في الكومبلكس نعمل كما هيك، نعملو زد ايكال ا، نعملو زد ايكال ا بلس اي بي، نقولوا ا هي الريال البارتي ريال والبي هي البارتي ايماجينير والاي هي حكايه الكومبلكس. يعني كانت عندي 5 هي البارتي ريال 3 بارتي ايماجينير والجي هي الاي نتاع الكومبلكس. التيب بول، التيب بول هو التيب بوليان تعرفوه في الالغوريثم. اوكي مثلا اذا كان نعمل ا ايكال ترو دونك شي لحظه ايكال ترو، دونك نيكيت التيب نتاع الفاريابل ا هي بول ولا بوليان. لي فاريابل لي فالور اللي عندي في التيب بول هم يا اما ترو اكيد تعرفوهم ولا فولس اللي يقابلوا لي فالور فري وفو، واضح. ترو هي الفري والفولس هي الفو. اوكي دونك اذا كان عندي فاريابل فيها ترو ولا فيها فولس التيب نتاعها بوليان والا بول كيما عندنا كاتب في بيتون. انت عدلتها الفونكسيون تايب، الفونكسيون تايب دونك حكايه باهيه برشا في بيتون. علاش؟ خاطرها تعاونك باش تعرف التيب نتاع الفاريابل. عندك فاريابل كل شيء ونسيت التيب نتاعها شنو، سهل برشا العمليه، استعمل فونكسيون تايب دونك تقول لك هي شنو التيب نتاعها. مثلا نكتي عندي ما هي قالت ترو، خليني نحسب روحي ما نعرفش التيب نتاع ا شنو. كان نعمل تبدا اونتري دونك بو، واضح. دونك نكتي التيب نتاعها بول معناها بوليان. باهي اذا كان نطلع للزاد راه نجربوا التيب نتاع الزاد، تيب دي زد كومبلكس. شوف التيب نتاع البري اللي قبل، التيب نتاع البري فلو، واضح. دونك ديما الفونكسيون تايب تاخذ اسم الفاريابل وتقول لك على التيب نتاع الفاريابل هذاك شنو، واضح. اذا كان نطلع لفوق دونك استعملنا الان في بي، اذا كان نطلع الان هي تتبدل دونك ما عادش تولي انت. دونك اذا كان نعمل مثلا نكتب بي ايكالا 5 اوكي جيست باش نجربوا الانت. دونك نعطيها تيب دي بي، تيب دي بي انت دونك انت، واضح. تيب دي نيم اللي هي سترينج دونك تقول لي str، تيب دي نيم str، واضح. دونك الفونكسيون تايب تاخذ اسم الفاريابل تعطيك التيب نتاع الفاريابل هذيك شنو، اسكي سترينج اسكي بول اللي هو بوليان اسكي كومبلكس اسكي فلوت اسكي انت،
شنو هو التيب نتاعها؟ باهي باش نتعداو تو لفونكسيون انبوت. باهي فونكسيون انبوت هذه فونكسيون مهمه برشا. دونك فونكسيونات المهمين حتى تو اللي شفناهم تو هما البرنت والتايب والانبوت اللي باش نشوفوها تو. باهي شنو هي قصه الفونكسيون انبوت؟ الفونكسيون انبوت نستعملها وقت اللي نحب نقرا حاجه من اليوتيليزاتور. مثلا نحب نعمل بروجرام يخلي اليوتيليزاتور يدخل الاسم تاعه، واضح؟ دونك حاجتي باليوتيليزاتور باش يدخل الاسم تاعه نستعمل فونكسيون انبوت. اوكي، دونك كي نستعمل فونكسيون انبوت دونك نجم نخلي اليوتيليزاتور يدخل الاسم تاعه. مثلا نجم نعمل نيم ايجال انبوت، اوكي، ونكزيكيتي. دونك نكيت يقول لي دخل فالير، ما قاليش دخل الاسم تاعك. نوريكم كيفاش تنجم تزيد بالساج. دونك تقول له دخل شنو بالضبط. نكيت مثلا باش ندخل اسم يسار، اموري واضحه. دونك دخلت الاسم تاعي وسجل في الفاريابل نيم. معناني وقت نحب نقرا حاجه في فاريابل نعمل اسم الفاريابل ايجال انبوت فونكسيون انبوت باش تخلي اليوتيليزاتور داخل فالير، باش تاخذ الفالير هذيك وتسجلها في الفاريابل. اذا كان نحب نزيد مساج مثلا نحب نقول اونتري ولا لاش écrire votre nom، واضح؟ نكزيكيتي écrire votre nom هذاك الميساج، ندخل الاسم تاعي وسام. دونك هذاك الاسم تاعي اوكي. كيف اذا كان نحب ندخل اي حاجه دونك هذا الميساج اللي نحب نعملها لافيشاج نجم مثلا نقول اونتري ولا écrire، لا خلاها اونتري ان فالير اونتري ان entier entre 5 et 10. اوكي، به ندخلها مثلا 5 دونك دخلت 5. به تم حكايه نكاتي مهمه برشا اللي ديما الفونكسيون انبوت راهي دونك ترجع شان دي كاركتير، واضح؟ معناها الحكايه اللي تدخلها انت راهي شان دي كاركتير. هذه كان نعمل نكاتي تايب دي نيم، شو نسماها نيم تايب دي نيم. به نكاتي ندخل مثلا اسمي وسام، اوكي، استير دونك هذاك التايب تاع النيم. به اذا كان نعاود نكزيكيتي وندخل توسع دخلت 5 اللي هي اون برانسيب اونتي استير ديما تقعد استير. معناها الفونكسيون انبوت اي فالور تعطيها لها تاخذها استير. اذا كان اكزيكيتي مره اخرى ندخل مره هذه مثلا 5.5 كيف ديما استير. دونك ديما الفونكسيون انبوت ترجع استير، ترجع سترينج معناها شندي كاركتر. باهي كيفاش نجم نقرا مثلا اونتي ولا نجم نقرا فلوت ولا حكايه كيما هيك. الحكايه هذه باش نشوفوها بعد شوي. باهي باش نشوفوا الكاستينج. باهي اش معناها كاستينج؟ كاستينج هو حكايه سهله على الاخر، واضح؟ حكايه الكاستينج هي انك جست هي كلمه بالانجلي نجم تفسرها بالفرنسا، لكن حكايه سهله على الاخر. انا باش نفسرها لكم بالعربي اللي من الاخر معناها بالفلاقه. باهي الكاستينج هو انك تاخذ فالير، اوكي، ولا تاخذ فاريابل وتبدلها التيب نتاعها. مثلا هي تكون انت ترجعها انت فلوت، والا تكون هي فلوت ترجعها انت انت، والا تكون انت ترجعها سترينج، واضح؟ العمليه هذه نتاع التحويل تسمى كاستينج، اوكي. سماها كونفرسيون، سماها ترانسفورماسيون، سماها كيما تحب، اوكي. المهم تكون واضحه الحكايه بالضبط اش معناها. به اول حاجه باش نشوفوا كيفاش نعملوا كاستينج للانت. كاستينج تو انت معناها نقصد بيه كيفاش تبدل تيب تاع فالير ولا فاريابل للانت، معناها تكون هي سترينج ترجعها انت ولا تكون فلوت ترجعها انت، واضح؟ به كيفاش الحكايه؟ مثلا نعمل ايجال 5.5، اوكي، 5.5. به نشبح تايب يبدا فلوت، متفاهمين؟ اذا كان نعمل بي ايجال انت شي لحظه انت اوكي، انت بعد كده نعمل تيب بي. دونك شي لحظه نحى تيب بما ان فهمنا فيها هذيك دونك فهمنا فيها فلوت. نيجاتيف فلوت. بعد كده ايش عملت بي ايجال انت وعطيتها اش عملت فونكسيون انت؟ فونكسيون انت خذت الفالير الموجوده في وبدلتها اونتي. ما هي كانت فلوت ولا هي رجعتها اونتي، واضح؟ دونك الفونكسيون انت تقول لك اعطيني الني الحكايه اللي تحب عليها وني رجعها لك انت، فاهمين؟ اعطيني فلوت تو رجعها لك انت، اعطيني شان دي كاركتير تو رجعها لك انت. اذا كنت جربنا الفلوت هاني باش نوريك تو شان دي كاركتير. مثلا اذا كان نعمل هيك ونعمل 50 به راهي تو فيها شان دي كاركتير ما فيهاش انت، واضح؟ دونك علاش اذا كان نجي نكتب نعمل تيب دا استير، فاهمين؟ باهي اذا كان تو نبدل بالبي
بس براك انت من تيب دي بي باش يكون تيب دي بي باش يكون انت، على خاطر الفونكسيون انت ضدت الشان دي كاركتير وبدلتها انونتي. واضح؟ دونك فونكسيون انت تعطيها فلوت ولا شان دي كاركتير وترجعها انت. باهي، ثم حكايه مهمه على الاخر بالنسبه للشان دي كاركتير، اللي شان دي كاركتير ما يلزم تكون كان دي شيفر. هاو اذا كان زيد كاركتير اخر البيعه باش تاكل بعضها، والفونكسيون انت باش تقول لك راني ما نجمش نبدل العدد هذا. اذا كان نزيد هنا مثلا اف سي الفونكسيون انت ما عادش نجم تبدل العدد هذاك. دونك هكا علاش انا عندي ايرور. واضح؟ دونك يلزم يكون في الباس 10 معناها يلزم يكون الشان دي كاركتير من 0 ل 9. هكا هو ما فيها حتى حاجه اخرى. اوكي، شان دي كاركتير لازمها تكون فيها دي كاركتير من 0 ل 9. معناها ما تنجم تكون كان نيميريك. واضح؟ باهي. دونك يعني كي زدت الاب دخلت بعضها، اذا كان نبدلها 9 مثلا ولا الحكايه دونك تمشي امورها واضحه. باهي، كيف كاستينج تو فلوت؟ كاستينج تو فلوت هو كيفاش تبدل فالير للفلوت. دونك يا اما شان دي كاركتير مثلا والا اونتي دونك رجعها فلوت. باهي، بار اكزومبل كالعاده خلينا نعمل ا ايكال 5. اوكي، نعمل تبدا انت تو متفاهمين. باهي، اذا كان نعمل تو باش نعمل بي جيست لحظه بي ايكال فلوت دي ا. باهي، ونعمل تيب دي بي. باهي، نيكيتي الفونكسيون فلوت باش تعمل باش تاخذ الا. اوكي، باش تاخذ الكونتيني نتاعها باش ترجعها اونتي باش ترجعها فلوت. واضح؟ دونك الفونكسيون فلوت باش تاخذ الكونتيني نتاع الفاريبل باش ترجع فلوت وتسجله في البي. هكا علاش انا كي نعمل تيب دي بي دونك تقول لي راهي فلوت. واضح؟ كيف اذا كي تنجم تكون شان دي كاركتير. مثلا اذا كان عندي شان دي كاركتير فيها 5.5 دونك كي تنجم ترجعها فلوت. واضح؟ دونك الفونكسيون فلوت تاخذ يا اما ان الا شان دي كاركتير وترجعها لي فلوت. كيف انا كي حكيت بالنسبه للكاركتير اخرين، اذا كان نزيد كاركتير اخر ماهوش نيميريك. اوكي، دونك يولي ماهوش فلوت معناها الحكايه الموجوده في وسط الشان دي كاركتير. دونك ما تنجمش فونكسيون فلوت ترجعها فلوت. واضح؟ دونك لازم تكون كان اعداد الداخل في الشان دي كاركتير لازم يكون كان دي شيفر. شفنا الكاستينج دونك فلوت. تو باش تعدل الكاستينج للاستير. الكاستينج للاستير هي كيفاش نحولوا حكايه شان دي كاركتير. اوكي، معناها تكون عندي اونتي والا بول والا يكون عندي اونتي ولا بولايا والا فلوت ولا حكايه دونك نرجعها شان دي كاركتير. بار اكزومبل اذا كان نعمل ا ايكال 5 به نعمل بي ايكال استير دي ا. اوكي، به نعمل تيب دي بي تو تيب دي بي نكزيكيتي تيب دي بي استير. دونك اذا كان نعمل بيك هاو دونك تشوفوا اللي هي ولا تستير. اوكي، شان دي كاركتير مادامها ما بين هذوما الزوز دونك هي شان دي كاركتير. اوكي، مادامها ما بين دو كود دونك شان دي كاركتير. باهي، هذه كيفاش نبدل اونتي مثلا كيف اذا كانها فلو. واضح؟ كيف اذا كانها بول ولا بوليان دونك اذا كان رجعها ترو شوفنا هذيك كيفاش ولات دونك شان دي كاركتير. واضح؟ اذا كان نعمل تيب دي بي جيست لحظه دونك اس تي ال. اوكي، دونك عندي الفونكسيون انت باش نعمل كاستينج للانت معناها نبدل لي تيب نتاع لي فاريابل للانت. عندي الفونكسيون فلوت باش نبدل لي تيب دي فاريابل للفلوت. عندي الفونكسيون اس تي ال باش نبدل تيب نتاع الفاريابل نتاعي نبدلها شان دي كاركتير. باهي، مازال كاستينج للبوليان. كاستينج للبوليان نفس الحكايه بالضبط. باهي، مثلا تكون عندي ايكال شان دي كاركتير ترو. اوكي، باهي، إذا كان نعمل ب إيجال بول دي أوكي، بعد نعمل ب نشوفوا اللي البي فيها ترو هنا. واضح؟ دونك إذا كان شان دي كاركتير فيها ترو دونك باش ترجع البول دونك باش ترجعها ترو. واضح؟ باهي، ثم حكاية هنا مهمة على الآخر، اللي أي شان دي كاركتير ماهيش فيد معناها فيها كاركتير وقت اللي تعطيها فونكسيون بول ترجع لك ترو. واضح؟ دونك بار ديفول فونكسيون بول اي شان دي كاركتير تاخذها ترجعها ترو اذا كانها ماهيش فيد. معناها اذا كان نكتب نكتي اي حكايه ماهيش شان دي كاركتير ماهيش فيد ولا فونكسيون بول باش ترجع لي ترو. واضح؟ دونك كي نعمل لها كاستينج الحكايه هذه كي نعمل لها كاستينج دونك ترجع لي ترو. واضح؟ اذا كان اي شان دي كاركتير تكون نكتب اللي يعني فيه. المهم شان دي كاركتير ماهيش فيد.
اوكي دونك ديما ترو. الحكايه الوحيده اللي ترجع لي فولس هي الشان دي كاركتير في. دونك اللي كان نحط لي كاركتير نكزيكيتي تولي فولس. متفاهمين؟ هذا بالنسبه للشان دي كاركتير. بالنسبه للاعداد، اي عدد ماهوش زيرو رجع لي ترو. اذا كان نعمل 5 مثلا ترجع لي ترو. اذا كان نعمل جست لحظه 58 رجع لي ترو. واضح؟ 589 ترجع لي ترو. صفر راح نشوف صفر. صفر باش يرجع لي فولس. صفر هو الوحيد اللي رجع لي فولس. هذوما بالنسبه للونتير. كيف بالنسبه للريال؟ صفر فاصل صفر رجع لي فولس. اي حاجه اخرى، اي حكايه اخرى ترجع لي ترو. واضح؟ دونك الفونكسيون ترو، الفونكسيون بول ترجع لي ترو. واضح؟ باهي دونك شان دي كاركتير فيد فولس، شان دي كاركتير ماهيش فيد ترو. صفر فولس، اي اونتي اخر باش ترجع لي ترو. 0.0 فولس، اي ريال اخر ولا اي فلوت اخر دونك الفونكسيون بول ترجع لي ترو. تصور واضح؟ اي حكايه ماهيش واضحه ولا هكا ولا هكا دونك قولوا لي في الكومنتير تو نجاوبكم ان شاء الله. باهي نتعدل الفونكسيون تو انبوت. باهي تو باش نشوفوا كيفاش نجم نقروا الفلوت والا لي ريال. باهي علاش؟ على خاطر بليكيتي قلنا اللي ديما الفونكسيون انبوت، فونكسيون دونك انبوت. باهي قلنا اللي الفونكسيون انبوت ديما وقت تاخذ دونك ديما وقت تقرا حكايه تقراها شان دي كاركتير. دونك اللي كان دخل 5 نكاتي دونك باش تكون شان دي كاركتير. هذه حكى علاش النكاتي اللي كان نعمل تبدا اوكي وني ندخل 5 اللي هي اون برانسيب اونتي ترجع لي اس تي. كيف بالنسبه للفلوت تدخل 5.5 ترجع لك اس تي. باهي شنو هو الحل هنا؟ هو تستعمل كاستين. كيفاش؟ مثلا نحب نقرا اونتي. باهي اول حاجه اللي باش نستعمل فونكسيون انبوت. باهي بالفونكسيون انبوت باش نقرا حكايه اللي هي ديما باش تكون شان دي كاركتير. باهي شنو هو الحل هنا كي نبدا باش نقرا شان دي كاركتير؟ الحل هو اني نعمل لها كاستين دونك نبدل لها التيب نتاعها. واضح؟ اذا كان حاجتي بالفلوت دونك نستعمل فونكسيون فلوت باش نبدل. اذا كان حاجتي بالانت نستعمل الفونكسيون انت. ني حاجتي باش نبدل اونتي دونك هكا علاش ني عملت انت. باهي اذا كان اكزيكيتي مثلا ندخل 52 دونك تو تبدا ولا ان. واضح؟ كيف بالنسبه للفلوت دونك اذا كان نعمل فلوت فلوت ونكزيكيتي نعمل 20 مثلا فيرجيل 3 دونك فلوت. واضح؟ نحى الفونكسيون فلوت ترجع شان دي كاركتير. هاني باش نوريكم تو. دونك 20.34 كالعاده اس تي. واضح؟ دونك ديما وقت باش تقرا اونتي والا فلو دونك ريال لازم تعمل لها كاستينغ. معناها تنادي الفونكسيون تاع الكاستينغ اللي هي باش تكون انت ولا فلوت في وسطها تنادي الفونكسيون انبوت. معناها باش تعمل كيما هكا انت. واضح؟ دونك كيما هكا اوكي. دونك تعطي الحكايه اللي حاجتك بها دونك تولي لك اونتي فلوت كيف. باهي هذه حكايه الفونكسيون انبوت كيفاش تقرا دي ريال ولا تقرا دي زونتي. باهي many values to multiple variables. يعني كي باش نوريكم كيفاش تقرا بليزير فالور. اوكي تفكت بليزير فالور لبليزير فاريابل في نفس اللينيا. مثلا نحب نعمل a ايكال 5 اوكي باهي و b ايكال 6 ولا b ايكال 6 باهي ونعمل c ايكال 7 اوكي. نحب نعمل كيما هيك. الحكايه هذه نجم نعملها كل في سطر واحد. كيفاش؟ نعمل a فيرجيل b فيرجيل c ايكال 5 6 7. واضح؟ دونك هنيكاتي كل فاريابل باش تاخذ فالور ا باش تاخذ فالور الاولى، البي باش تاخذ فالور الثانيه، والسي باش تاخذ فالور الثالثه. دونك هنيك علاش نكتب كي نكزيكيتي دونك الا فيها 5 البي فيها 6 والسي فيها 7. هي سهله على الاخر جيست اقل ليني دو كود. واضح؟ مهم برشا ان ديما الكود نتاعك يكون اقل ما يمكن. واضح؟ دونك كي تحل مشكل بكود ولا بحكايه ديما حاول تخلي الكود نتاعك اقل حاجه اقل ما يمكن. واضح؟ دونك تحلها باسهل طريقه ممكنه. انا باهي شفنا حكايه الماني فاليوز تو مالتيبل فاريبلز. باهي نكاتي وان فاليو تو مالتيبل فاريبلز معناها كيفاش تافكتي فالور وحده لبليزير فاريابل. مثلا نحب نعمل ا ايكال 6 اوكي باهي وباش نعمل زاد بي ايكال 6 باش نعمل سي ايكال 6. باهي يعني علاش هذو ثلاثه نعمل فيهم في تروا لينيين نعملهم في ليني واحده. كيفاش؟ ا ايكال بي ايكال سي ايكال 6. واضح؟ دونك نكاتي الاول بي والسي كلهم باش ياخذوا 6 اوكي. كي نحب نعطي فالور واحده لبليزير فاريابل دونك نجم نعمل كيما هيك. باهي حكايه سترينغ. باهي حكايه سترينغ هذيا فيها برشا حكايات. باهي حكايه سترينغ. باهي
احنا قلنا سترينج ديما تكون كيما هكا، مثلا باش نعمل سي هاش ايكال بونجور، اوكي هذه هي شن دي كاركتير. والا نجم فعال باش نعمل لك الدبل كود، نجم نعمل سنجل كود ايش اسمها هذه، اوكي نجم نعمل شن دي كاركتير كيما هكا بونجور. دونك هذيك شن دي كاركتير اللي كان نعمل تايب دي سي هاش، سي هاش اس تي ال، اوكي. باهي كيفاش نجم نعرف اللونغير نتاع شان دي كاركتير؟ نستعمل فونكسيون لان، اوكي فونكسيون لان ترجع لي اللونغير نتاع شان دي كاركتير. اللي كان نعمل لان دي سي هاش 7، ايش معناها 7؟ معناها الشان دي كاركتير هذيك فيها 6 كاركتير. اذا كان نزيد 3 بوان مثلا، دونك تولي لي 10 خاطر نزيد 3، دونك كانت 7 ولات 10. علاش؟ خاطر نزيد 3 بوان، اوكي. باهي كيفاش نجم مثلا يكونوا عندي دي شان دي كاركتير؟ نحب نشوف اسكي شان دي كاركتير موجوده في واحده اخرى ولا لا. فور اكزومبل نحب نشوف اسكي بون كيما هيك بون شان دي كاركتير بون ان سي هاش، اوكي. نحب نشوف الشان دي كاركتير هذه بون اسكي موجوده في سي هاش ولا. به نعمل بون ان سي هاش، اذا كانها موجوده باش ترجع لي ترو، اذا كانها مش موجوده باش ترجع لي فولس. حكايه سهله على الاخر، اوكي. جيست لحظه، دونك كتبتي ترو. علاش ترو؟ على خاطر البون موجوده في السي هاش. هاي بون، ايش عندك كاركتر بون؟ هذه بون، البون موجوده في السي هاش، دونك علاش انا كتبت الا فيها ترو. اذا كان نزيد كاركتر اخر هنا، مثلا نزيد بي، عنديش انت كاركتر كيما هيك بون ومعاها بي ما ثمش هنا، دونك علاش انا كتبت ترجع لي فولس. اذا كان نزيد البي هنا، نزيد البي، دونك نكزيكيتي باش ترجع لي ترو، على خاطر البون بي ولات موجوده في السي هاش، اوكي. باهي نجم نعود باش نعمل ان، نعمل نوت ان. ايش معناها نوت ان؟ تو العكس، اذا كانها ماهيش موجوده باش ترجع لي ترو، اذا كانها موجوده باش ترجع لي فولس. معناها اني قلت ا ايجال بون معاها الكاركتر بي نوت ان سي هاش، معناها ماهوش موجود في السي هاش. باهي بينما هو موجود، دونك كانت ترجع لي فولس. واذا كانها تكون موجوده، اذا كانها تكون مش موجوده، دونك ترجع لي ترو. واضح؟ باهي شفنا زاد حكايه سترينج سلايسنج اللي هي كيفاش تكسيدي للكاركتير، وكيفاش مثلا دونك تقسم شان دي كاركتير، كيفاش تكسيدي الان انسومبل دي كاركتير مع بعضها. ان شاء الله نشوفهم في فيديو اخر، اوكي. باهي بالنسبه للحكايات هذوما، دونك اذا كان عندكم اي سؤال على اي حكايه، دونك نجم تخلي كومنتير ونجاوبكم، اوكي. الحكايات كلهم سهلين. ان شاء الله ما يقلقوكمش الحكايات هذوما بالانجلي كاستينج ترى شنو، كلهم سهلين. مثلا حكايه كاستينج معناها كيفاش نبدل الفالير، اوكي. تبدل التيب نتاع الفاريابل ولا التيب نتاع الفالير، دونك تكون انت ترجعها فلوت، والا تكون فلوت ترجعها انت، والحكايه هذوك. هذه حكايه لافيكتاسيون تاع فالير لبليزيور فاريابل، وهذه حكايه لافيكتاسيون تاع فالير واحده لبليزيور فاريابل. واضح؟ باهي ان شاء الله يكونوا الكل واضحين. اذا كان عندكم اي سؤال ولا حكايه، دونك تخلوه في كومنتير ونجاوبكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.